اخباركم بعد روحي والصاعد وياك متارك عزام سبع حوران يا بعد عمري. يا بعد عمري هون نحشر لكم اخت ابسي رعد تنزل ب60. يا بعد عمري هون اني وين كنت ابصم من تليفوني الثاني، بس عن فرجيكم يا هاي هذا اني كنت ابصم. تمام يا بعد عمري، هاي بصماتي، هاي الحكام زتو بصمات على 60. يا بعد عمري تحسب نسوان عبسي راجل حسن. يا بعد عمري هاي اصعد اثنين زحفة. شايفين يا بعد عمري؟ اجت اخت اب سراج اتصل بهون، شو سوت؟ تمام، جاي بصم اني هون عليه، اجت اخته، شوف شو سوت يا بعد عمري. اول شي هسه افرجيكم كاين يدق. ها شوفوا يا بعد عمري، شايفين يا بعد عمري؟ تخزين واني جاي ابصم، هذا خضوع يا بعد عمري. افرجيكم اخته شلون كانت تدق علي بالتليفون الثاني. هسه انزل تصوير كامل يا بعد عمري. يا بعد عمري وهاي بصمة الحكم. بعد عمري مايك ولا متشنقلك مع المايك عمكم والسقار معروف بحفيد كراري وحق علي الهلاك الجولاني ما غيري. نحضر بعدالة 60 ما بين الأبطال ولد الأبطال، البطل ابن البطل عزام الدرعاوي، والبطل ابن البطل أبو سراج الإدلبي. بعد عمري ونقول تم وتم وتم خضوع أبو سراج الإدلبي على يد البطل ابن البطل عزام الدرعاوي. حياتي سبب الخضوع كلش واضح، تخزين ومعروف التخزين خضوع، وابو سراج الإدلبي عم يخزن. بعد عمري استمروا ابطال الشد ما بي كراهية، وكان وياكم الهلاك الجول. يا بعد عمري وهاي بصمة خضوعه، شايفين يا بعد عمري؟ وهسه افرجيكم حشرة ربط اني ما قبل يصعد. تمام، كان الصبح يسوي لي بروح اخته كلف بعد عمري شوفوني اخته متصلة عشان لا ينكر، وهاي العدالة سويتها انا. تمام، كان يسوي بروح اخته فتحة قبل ما اصعد يا بعد عمري. هاي خضوع عبسي راجل الاتربية يا بعد عمري. بعد واحد يسوي بروح اخته فتحة، هسه بس الله الشغل. ما يقبل يجي يشد وياي يا بعد عمري. هاي البصمة قدامكم، هاي التصوير قدامكم يا بعد عمري.